سير جيب لي ريتاج les couches. شوف، حدا راسي، حدا راسي. شوف ريتاج. ما خدوش. اش كيحرك؟ اش كيحرك؟ زيد، شوفي، قولي لي la piscine نتحرك، خلينا نمشي. ما تحل الصوت. واش انا كنخدم باش نديهم la piscine باش يديروا لي هاد الحاله؟ مصر عندهم رئيس ماشي ملك، واحد الرئيس قال لك حيد المرأة، حيد لها الحضانة، وراهم دابا دايرين الاضراب ومرونينها في مصر، دايرين الاضراب ومرونينها. ولكن اختي شوف العرب كلهم بحال هكا يا الحبيبه، يا اوروبا. اوروبا راه كتفرج دابا وكيضحكوا علينا، كيقولوا شوفوا شوفوا بلاد الاسلام، شوفوا عروبا كي كيقتلوا بعضياتهم، شوهتوا الاسلام. كنا يوم القيامة الله يدير كلكم جهنم خالدين فيها. كاع هذوك اللي حاليا لابسين الجلاب وغادي للجامع، نتوما اول وحدين غتمشيو لجهنم، حيت كتدعيو انكم مسلمون وانتم منافقين. نتوما اول وحدين غتمشيو لجهنم. هذوك اللي هازين الجلالب وهازين، نتوما فهمتوا الناس راه ما كاينش الاسلام، حيت اي دولة دابا عربية فيها المشاكل، عندكم المشاكل، كتقاتلوا مع بعضياتكم، شي تيقتل في شي، وهما تيضحكوا عليكم، وهما عايشين الحياة السعيده. ولينا حنا كعرب باغيين نمشيو عندهم، باغيين عجبنا داك الامن والامان اللي عندهم. انسان الا مريض كيراعيو النفسية ديالو، تيداويو، وعندهم التطبيب وعندهم الحنان وعندهم هنا شي تيقتل في شي، شي تيضعق في شي. عاطيني 4 ديال الاولاد وحامله، وتيقول لك عندك ديبلوم؟ لا، ما عندك والو. ما عندي والو، عندي واحد اليوتيوب تشوهت فيه، وراه غنحيدوه لك، غنحيدوه لك. علاش خاصك تخرجي تحواي وصافي؟ عافاكم عافاكم، ما كان حتى وحده ما غتخدم لي في الديور، ما غاديش نخدم في الديور، ما يبغوش يخدموني الناس، والرجال سامحين فيا وتحيدوا لي القناة. حنا ولاد القحاب، حنا سميتنا العروبي، بغيناك تخرجي الزنقة، راه كاين تقحبين، راه الزوامل دوك السكيريه دوك ولاد القحاب هما اللي غيقابلوا عليا. حيت واخا تكوني بنت القحبه، بنادم كيكون سكران تتباني ليه طرف، راه ما عندوش مشكل، ما عندو ما يدير في السرعة ديالك. ولكن الا كنتي باغا تعيشي في الحلال وانتي مشوهة في يوتيوب، راه ما غاديش يخدموك الناس، راه ما الرجالة راه هربوا وخلاوك، والوليدات راه كيحاصله معاهم، وهذوك الولاد القحاب تيخرجوا كيهددوك، غنسدوا لك القناة، غنديروا لك. علاش؟ علاش؟ انا راه قارية السياسة، راني قارية وعارفه الحقوق اللي عندي في هاد البلاد وما كنجبدهمش. علاش انا ما نقدش عليهم؟ انا دوك الكبار كبير والله ما نقدش عليهم. كنهضرها على داكشي اللي حدايا، كنهضرها على النفقة وداكشي اللي كيضرني، اللي تيضرني بزاف كاع. فلوس ما كضرنيش، كيضرني العيش. بغيت نعيش في بلادي ما خلاونيش، العيش الكريم ما كاينش، الضغوطات النفسية من جميع النواحي، الضغط النفسي. بلاتي نبلوكي واحد القحبه، سمحوا لي، حيت كاين واحد الفئة ديال الكومونتيرات غير كنستغنى عليهم شوية تيخرجوا ليا. واخا هاد الزيت واللي كرهوه يا هاكي واحد ال bloc، هاكي هاكي، اويلي اويلي الكليبه، خرجي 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 الخانزه المتسخه، خرجي. ماشي نتوما راه ديال القميع، راه ديال القميع، راه هاد البلاد هي اللي تصلح ديالكم. شي القانون راه قاري على المغاربة مزيان. انا مع البوليس ومع مع الحكومة، لان الحكومة كتعرف احسن مني، راه قاريين على هادشي. راه الشعب المغربي الا فششتيه غيطلع لك هنا، راه شعب كاموني، راه لا دلعتيه غياكلك. راه واحد الشعب شوف غير المجتمع ديالنا ما كيرحمش لا طفل ولا قاصر ولا غير المجتمع ديالنا ما كيرحمش. الشعب المغربي خاصو القميع، ولكن انا لا، انا والله ما بحال هادوك، انا والله ما بحالهم. بالعكس شي انا الا كانت عندي واحد الدار وجامعة ولادي، بالعكس عرفتي عندي افكار مقودين. كنكون ناعسه وتنتخيل تلاقيت مع شي مسؤول، ما نقولش سيدنا حيت يدوني الحبس، تلاقيت مع شي مسؤول وقال لي شنو بغيتي وطحت ليه على رجلو، حيت انا عروبانه، انا ربوني العرب، ونطيح ليه على رجلو ونبقى نبكي ويقول لي مالكي، نقول ليه الله يوريك شنو داز عليا. بنت 13 عام خرجت من الزنقة، كان كيجيني النعاس وكنعس في القهوة، جروني وداوني الغابة وهربوا بيا وانا طفله ما كنعرف والو. تكرفصت في المغرب مزيان، تلاقيت مع واحد درتو با ودرتو حبيبي وحطيت عليه راسي، كلا ليا الحلوة وهرب. مشيت قلبت على التاني، قلت هذا يقدر يكون ياما في الدنيا مازال الخير، ما يمكنش كلشي خايب. طلعت مع التاني وقلت غنديرو با ونديرو خويا، حطيت عليه راسي وخوا بيا تا هو، كلا ليا الحلوة وهرب تا هو. ودرت الثالث تا هو، الثالث قال لي باش تعرفيني كنبغيك غنولد معاك. يلاه ولدت ما كانش حتى 8 شهور عاوتاني حملت. السيد باغي الولاد، انا كنشوف الرجال كيهربوا ما كيبغوش يولدوا، السيد شفتو باغي الولاد قلت صافي هذا هو اللي نحط عليه الراس. تا هو كلا ليا الحلوة وغرقني بالولاد وهرب. ويقول لي ظروفك صعيبة، قلت لي قال لي شنو دابا، قال لي شنو كطلبي، قلت لي اول حاجة بغيت شي دار تكون في شي عروبيه في شي خلا وتكون فيها البيبان ديال الحديد، ونمشي ونصايب جرده كبيرة ونشري المعاز ونشري البقر ونشري جوج حمارات بقاو يديوني انا وولادي المدرسة، ونعيش في العروبية وندير كاميرات ندور بيا كاميرات. وقال لي شنو اخر، ونقول لي بغيت هادوك كاملين يتزوجوا بيا يمشيو للحبس، لان استغلوني ديال بصح ومرضوني مرض نفسي، غيقضيو لي هاد الاغراض صافي غنضربها بواحد النعسه ما نفيق اختي تل واحد 4 شهور وانا ناعسه، حيت ما نكذبش عليك انا عمري نعست، انا كنعسها بالدواء والله العظيم. ديما كنتخيل راسي تلاقيت شي مسؤول وحل لي هاد المشاكل، لان هاد المشاكل بسيطة وانا راه تيبانوا لي مشكل كبير، هو راه عادي وراه واجب ديالي، هو راه كطالبي غير الواجب، شي حاجة اللي هما بزز منهم خصهم يعطيوها لك. ولكن في المغرب الا بغيتي تاكلي رزقك خصك تطلبي عليه، تبوسي رجلين عليه. هاد القحاب هادو مالهم هادو، هاد القنوات المستحزقه، خرجي الله يعطيك ال cancer، خرجي ومقموعين وبحال الكلاب. دوك القنوات اللي كيدخلوا عندي وبحال الكلاب، ولا ما جريتي عليهم ما يخرجوش. بغيتي نبلوكي هاد القحبه هادي، خرجي تانتي. انا شوفي هادوك اللي كيكرهوني ما بغيتكمش تطلعوا ليا المشاهدة باش تعرفوا انني ما باغاكمش. راه كتكتبي ليا commentaire ما كيعجبنيش كنبلوكيك، راه كنت باغا كنمسخه راه ما نبلوكيش. خرجي تقودي، راه تا انا مغربية، تا انا راني مغربية ما جايش من الجابون. كلشي ممكن اهويا ان شاء الله يتحقق، عمري يتحقق، حيت هاد الحلم هذا كان عندي فاش كانت في عمري 13 عام، فاش شفت دارنا ساكنين براكه، من تما وانا كنحلم بالدار. راه دازت عليها تخيلي من 13 عام 34 عام، شحال دازت؟ كتبوا لي شحال دازت، كتبوا لي شحال دازت. عندك اختي الحق، الله يسهل عليك ويفتح لك ابواب الخير. انا شوفي انا ملي تنطلب فاش كنبغي نهضر على شي حاجة كنهضر على راسي، انا المغاربة ما نهضرش عليهم، هما بصح كامونيين. راه كتشوفي غير ملي كدوي على حقك ولا شي حاجة كينوضوا لك، ماشي كيحبوا المغرب، لا باغيين يخدموا، باغيين يديروا قنوات ياكلوا. شي هنا من غدا نقول من غدا جبدي واحد الماصو ديال الفلوس وخرجي وقولوا لهم صوتوا لي على الحمار ونعطيكم كل مغربي نعطيوه 500 درهم، ولكن بغينا الحمار هو اللي يكون وزير. راه المغاربة كلهم غيصوتوا. تيرا الشعب كاموني ومنافق ورشاوي وتيبغي الفلوس، وكرا ما تنعممش، كيبغيو الفلوس ويديروا اي حاجة. راه الكرامة اهم من الفلوس. راك الا كان الانسان عايش مرتاح ما عنده ما يدير بالفلوس. شي لا عندك واحد العشه ديالك سميتك مخشي تحت منها، هذيك هي الدنيا وما فيها. تمشي تجمع الحجر في الزرقه وتطلب السيمه وتبقى تسقف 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 تدور بك واحد البيت، وجمع جمع وشري واحد الباب ديال الحديد ودخل وتخبع، ما عارفك بنادم لداخل اش كدير. تفو بشر كيدير جوع، فين فيكم داك الجوع ديال الطاعون ديال 100 عام؟ خزيت حتى حنا كبرنا في الجوع، ولكن اختي ما باغينش الفلوس، بغينا عارف نتخباو، بغيت غير نتخبى انا حتى اليوم القيامة. هو مشي واحد، شوفي راه غتجبدي لي شي واحد غنبلوكيك. هو مشتي واحد l'interview ديال شحال هادي مع الجوكيز، كنتي تبارك الله فن. سيروا بعدو مني، سير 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 تشوفوا شي واحد قرع في المغرب ولا فيه الشيب، ما تبقاش تقولي ليه كنتي زوين وخيابتي، قولي ليه كنتي زوين وشرفك الزمان وخيبك. راه كتلقايهم شارفين وكنتي ديروا تختاري على واحد عنده 20 عام هكا بالزين. سيري سيري على الفقر والمشاكل، هما كيشرفوا ويخيبوا. واش بغيتي تخدمي في الدار راه كاين ماشي مشكل. بغيت ندور الجفاف، بغيت نخدم في شي دار. هما الناس قالوا لي هيام انتي ما يصلحش لك المغرب حيت انتي واعية وهما مكلخين بحال. ولكن اختي ما عندي ما ندير، نكذبش عليك، شنو غندير؟ يلا غرقت انا، كون كنت ديال راسي ما نزيدش اختي دقيقة. اويلي كنتخيل راسي ما عنديش الاولاد والكرش ما كايناش، كنتخيل، تخيلوا معايا البنات، تخيلوا ما عنديش الكرش، ما والده حتى واحد. حتى صحابي ديال ماما كتخرجي تكتبي لي شي، تكتبي لي حماره تلقيني في مالديف، تلقيني في مالديف كنضرب السوشي، تكتبي لي حماره تلقيني في مالديف ندير لامك. نزيد مع نتوما جوع ومسمومين وحقودين وما كتبغيوش شي واحد يحسن الوضعية ويولي نتوما اعداء النجاح. هادوك اللي تكتبوا ليا نتوما اعداء النجاح ومغيارين. مع تكتبي لي حماره تلقيني في مالديف، ومع تكتبي لي اويلي شكون دافك تلقيني مع سعودي هكا تيدير الحزقه ديال هما الولاد. نفرع امكم، نبكيكم انا، شي دوك الباترونات، انا نبكي ديال امك انا كل ما كانوش عندي الولاد، نبكي جد باباك الكلب نخليك تبغي تاكليني، ودابا غارقة بالولاد وبالمشاكل وما غتاكليني. بغيتي نبلوكي واحد القحبه قالت لك الدراري عايشين في الجحيم، هادي الا طليتي على ولادها تلقايهم عايشين عيشه الكلاب. خرجوا خرجوا القنوات المستحزقه، خرجوا خرجي بك القحبه، خرجي اختي. هادو كندير لهم bloque، تيحلوا compte واحد اخر تيدخلوا عندي. اويلي على الجوع، اويلي بعدو مني، ها حجر العافية بعدو مني. اويلي كنجري عليهم ويعاودوا يدخلوا هاد القنوات المسترزقه المستحزقه. ايوا حق الحلم الكرك وشري الدار، وجيب لي شي سعودي، جيب لي شي واحد نتحوى معاه وشري لي الدار. سير بنت القحبه، سير سير، بغيت لك شي، بغيت ندير امك السيدة في ترمتك ان شاء الله. هو يا علاش كتخسري الهضرة؟ واش غادي تلقاو الظالمين اللي عايشين مع دين امهم كي دايرين؟ تفو. سيري عند راغب امين، ما حدك في مراتش بلوكيك كلشي ويقاد لك تيك توك والانستغرام. شكون هو هذا؟ انا تنعرفها ربي، ما كنعرف حتى واحد في هذا الزمان. راه اللي تيهضر بكثرة وما تيعياش راه مريض نفسي، ياك اخت سعيد. ايوا خلاتها مايا، والله حتى نتوما اللي مرض قسما بالله، والله حتى مرض. انا شوفي انا شاكه انا تيدير لكم شي حاجة في الماء، عرفتي علاش؟ حيت انا كنشرب غير هادو. شوف انا كنحس براسي كل نهار كنوعى، وانتوما كتبانوا ليا بحال عمركم بحال جايين من مور الشمس. شوفوا البنات انا كنشرب غير الماء ديال كنشرب غير الماء ديال الحانوت. هاد الماء ديال الحانوت مخرجينه غير الناس اللي خدامين عندهم فلوس، حيت هادوك عندهم استطاعه يشريو الماء. فهمتي؟ الماء طبيعي وزوين ونقي. اما هادوك اللي ما عندهمش استطاعه، هادوك خصهم يموتوا، هادوك يديروا لهم شي حاجة باش يبقاو مكلخين، حيت impossible. انا كتبانوا ليا anormal. ولا انا بشر كي داير. oui oui oui، هادو اللي دويت اختي، الصراحة كبرت لهم الشان. هاد القنوات اللي تيسبوني انا كبرت لهم الشان. ما انا كنهضر في واحد الموضوع نبقى نهضر فيه. دابا حتى الشعب المغربي كيشوفوك تتهضري كيسحابك تتهضري عليه. تنهضر على هاد القنوات هادو، مراض وهي مرا تريكات الجوع، وهي مسير لتركيا سياحة وصافري. بلاتي، الو، اجي اختي شدي ليا ولادي، انا غادا لتركيا واحد الشهرين ونجي. صافي، يلا انا غدا اختي غنجمع باليزتي وغادي نسافر. راه القحات يضحكوا عليا. بلاتي نبلوكي واحد الكلبه. خرجي الله يلعن امك الوالدين، التريكات الجوع، خرجوا الخانزات الكلبات. وين اختي مصباح ولا كنبلوكي فيهم؟ وين مال هادو كيموتوا عليا؟ خرجوا الله يعطيكم العذاب. تخيلي كنبلوكي في دوك القنوات وتمشيو اختي، تخيلي تنبلوكي القنوات وتيمشيو تيحلو compte واحد اخر في اليوتيوب وكيدخلوا عندي. كثرت مع باش يسبوني باش انا نسب. انا راه كنقولها ديما، كنسب القنوات، ما كنسبش المغاربه، كنسب واحد الفئة ديال الشعب تيدخلوا عندي للقنوات تيستفزوني بكلابهم الحقير. انا غنتكا انايا، ما فيا اللي تعصب. تفو، صحتي الاولى. كنقتل راسي انا مع قوم قريش. تفو، السيبه، عايشين في السيبه، ما تيخليوش بنادم يعيش في حريته ويدبر على كرو. تكرفستي، تعذبتي، كتحاولي تحسني. وقسما بالله علاش المغرب ما كيتقدمش؟ معانا اعداء النجاح في المغرب، تيخليوش الناس يحسنوا من الوضعية. هادوك المحساده تينوضوا تيبقاو يديروا قنوات، يبقاو يهضروا باش البوليس ينوضوا يبينوا راسهم راه خدامين، باش هذاك الانسان اللي بغى يحسن من الوضعية. شوفي غير دنيا باطمه، نهار مات باها سميتو باطمه، نهار باها عرفتي باطمه في اياماتو راه كان مغني داير بوم. باطمه الارشيف القديم ديال المغرب، باها مات ولا باقي حي البنات؟ المهم شهرات باطمه وحياه داك الفن وحياه، ناضوا ولاد القحاب بحال فوت يدخلوها. دوك القنوات المسترزقه هما سبابها، هما اللي دخلوها الحبس، حيت بحال دايرين لها بحالي، بقاو يسبوهم ويبقاو يعايروهم. ودابا المخزن باقي ما عارفش، كيشوفنا معصبين في السوشيال ميديا تيقول ويلي هادو راه طغاو، ولا كيتحاربوا معانا. كاينين القنوات كيتحاربوا هما. راه دنيا باطمه دارت mon bébé. انا راه باغا نقلب على شي فردي باش نتيري في دين امهم. انا راه ما غنديرش قناة ونبقى نفضحهم، انا راه خاصني شي فردي باش نسكت لامهم الحجرة. الو. الو، كتسمعيني؟ تفضلي. نتفضل. ايوا انا شتي، شوفي باقا ما عايرتينيش ياك؟ ونتفضل كان عليك تقولي واخا اختي ودخلي في الموضوع، حيت يا كنتي غتعايريني يا حيت وحده معصبة بحالي راه ما تعطيكش الفرصة تعايريها، فهمتي؟ نتفضل، ما تفضليش انت دردبي. الو. الو. السلام عليكم. اختي راني عييت، بلاتي نبلوكي هاد الكلبة هادي. واش هادو ما تيعياوش؟ والخانزات والقنوات المستحزقه، وخرجوا خرجوا الله يعطيكم شي مصيبة. الو. علاش كتضيعي الحجرة معاهم؟ بلوكيهم وصافي. ويلي المرا ناضت ضربت ولدها، عيطوا لها البوليس. واش هادو مراض؟ يا اختي. سحبوني انا عايشه مع كيبغيو فاش يهضروا. Mon bébé, I love you, come here, come here. راني مغربيه، راه لا ولدي دار شي حاجة ناكلو ونزيدك. انا راه كنحط عليهم فلوس صحيحه، كان عليه يشد خوه بما ساليت ال live ونمشي، حيت هاد ال live ما كنديروش انايا، ما عندي ما يدار، خدامه كندخل فلوس وكنعطي لامهم على للراس حيت كيحاربوني. صافي، اللي بالك كيسبك bloquer وصافي، بلا ما تخسري الهضرة ما والو. لا، ما يمكنش، كيستفزوني. خاصك تكوني في، شوفي نقول لك واحد الحاجه، والله الا واحد النهار طلعت وحده شبعوا فيها السبان، الا ما عقلتش على راسها حتى ولات كتخسر الهضره. والله شاد اليوتيوب هذا اختي الا نعطيه لك نص النهار، لا قدرتي تصبري فيه نعطيك اللي بغيتي. ترى بنادم مريض، عندنا الناس مرض. ايوا الناس طوب وحجر كيف كيقولوا. لا، هادو غير القنوات، هادو غير القنوات. الو، شنو؟ الو، ولدي تا هو باغي يهضر. هادو غير القنوات. جلس. قلت لك اخويا عيطت لك على قبل واحد النهار، كنت عيطت لك وقلت لك هاي نمرتي عندك، باش تسالي ال live عيطي ليا، قلت لي OK صافي. داز. المهم تتعاودي تعيطي ليا. واخا، يلا واخا. الو. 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 الو، السلام عليكم. عليكم السلام. انا اختي كنشوف كريم متتبعه ديالك غير هاد الايامات، وفي الصراحة عجبتيني بزاف ودخلتي لخاطري، كتبان ليا صريحه وما فيكش التمثيل، ما فيكش التمثيل بحال بزاف تاع الناس. وهاد الناس اللي كيحاربوك الله يهديهم، الله يهديهم. وهاد الناس اللي ما فهمتهمش، والله ما فهمتهم. المهم انا علاش هضرت معاك، بغيتك زعما الا قدرتي تحاولي تشوفي شي appartement باش تكون عندك بلاصة للدراري يبداو يلعبوا وهذا، وتبقاي انت تخدمي على راسك، يعني يكونوا بعاد عليك الدراري باش ما يبقاوش الناس كيعايروك، الدراري كاينين حداك، يعني داكشي كيعصبك. سمعي، انا راه ولدي ما عاش مع واحد السيده، ما نكذبش عليك، راه الا شتي ولدها كيفاش مربي راه تقولي لي علاش خليتي عندها ولدك، فهمتي؟ واحد السيدة ما كتعرفش تربي، حتى ولدها خرجت عليه. انا ولدي ولا ما نقدرش نهضر فيه لان كيبقى ولدي، ولات فيه واحد شي حوايج كيديرهم خايبين، فهمتي؟ انا كنربيه. دابا ولدي عنده 12 عام، راه خصو يكون مسؤول، راه خصو يعاون امو. طبعا. فهمتي؟ 12 عام. وما فهمتش هاد الناس اللي زعما حيت ولد، عرفتي ديك العقلية المريضه، حيت ولد ما خصوش يهز ال bébé، ما خصوش، علاش ما؟ لا لا لا، ما تدويش معاهم. انا ساكنة في فرنسا. واسمعي وكنشوف. وخليني دابا وخليني ندوي معاك، الله يسهل عليك. كتكبري لهم الشان، شكون هما هاد الناس؟ قنوات راه حاشاك تنطيب غير البطاطا تيقولوا لي الله يعطيك مصيبة جات خايبه. شكون هما هاد الناس؟ هادو راه اعداء المغاربه، راه عارفيني انا، المغاربة عارفين ظروفي. هادو القنوات المسترزقه باغيين يجروا الشعب المغربي اللي ما واعيش. كاينين حتى ناس ما فاهمينش قنوات، وكاين حتى الناس كيجي. شو لا كاينين، شوفي هذيك الهضرة كتقولي عارفين المغاربة كاملين كلهم عندهم ولادهم تيشقاو تيصبنوا تيديروا كل شيء، عاد انا اللي ما عنديش الراجل وهزاهم بسناني. شوفي، هادوك غير القنوات ما باغيين يخدموا بيا، باغيين يبينوني خايبة باش يسترزقوا، ماشي الله، باش يسترزقوا الشيطان. ولا حول ولا قوة الا بالله. صافي، قنوات مسترزقه، فاش كيشوفوني كنغوت كينوضوا ليا بالعاني، ما كيلقاوها فرصه، ولكن انا ما على باليش. Bloque bloque bloque. اختي الله يعينك، bloquer وما تخليهمش يعصبوك. كن bloquer، ولكن ولاد الحرام كيحلوا 10 الكونطات في اليوتيوب وكن bloquer من هنا. الناس ما عندهم ما يدار. تابعني، تيقولوا حالفين تنشردوا، يا ما تقدوش عليا يا الكلاب، انا واعرة بزاف، تقدروش عليا لدير امكم، انا واعره، انا نخرج امكم في الجريده. انا يا الكليبات طحتوا مع وحده. ما كاينش شي ام ما كتبغيش وليداتها، ما كايناش شي ام. وحنا وما نقول دابا انت كتشرحي لهم اختي، راه كنقول لك راه ما تيبغيوش ولدي. راه باغيين يعصبوني، واش كتفهمي شنو باغيين يعصبوني؟ فهمت. يا ويلي انت كتشوفي الدراري في الزنقة. ديك النهار صورت واحد الولد في الزنقة، جرت عليه امو يدو كلها مضروبة، جالس في الشتا، ما هضروش عليه كاع. هادو قنوات باغيين يدخلوا الفلوس، هادو قنوات باغيين يدخلوا فلوس. هما ما شافوش الدري من كان فرحان تيضحك، شافوا غا امو منين بدات ضرباتو. راه عادي، راه كي ام كتعيشي مع ولادك بحالك بحال المغربيات. هادوك راه قنوات، راه ماشي المغاربة، قنوات. تعيطوا للبوليس، عيطوا للبوليس. دابا انت اش كتقولي؟ دابا انت كتقراي القنوات ولا؟ انا حتى وحده ما كتقرا ليا كومونتيرات. تنبلوكي انا. شنو، حاولي ما تقرايش بزاف التعاليق. وانت كتقولي لهم، وانت تتقراي داكشي اللي بغاو هما. لا اختي لا، انا ماشي بحال كنتفرج. لا واخا تفرجي ما تقرايش الكومونتيرات، انا تنمسحهم، كدير لهم الاشهار وما داكشي اللي باغي. عادي واختي، الله يعاونك والله يسهل عليك. بسلامه اختي، تهلاي في راسك، ما كنسمعكش. بسلامه. او قنوات مسترزقه كلات يحسدوني. دابا نجيبو يقول لكم دخلوا سكركم الخالسات المدودات. نتوما كتبغيو بالعاني تردوا ام عدوة ديال ولدها، لان فاش كتنوضوا زعما تقولوا ام كتعدى على ولدها، زعما غتولي زوينة معاه، راه غتولي واخا تكون كتموت عليه غتشوفوا عدوها. وقال الحمد لله داك ولدي كاع ما تسوق لكم الخنز. القنوات المسترزقه موتوا بغيديكم الخيبوعه. شوفي انا زوينة عليك، موتي بالسم الكلبة، موتي بالسم. كون صيب ندير لكم السم يا القنوات اعداء النجاح. اويلي مكبره لكم البعرة. اختي بصراحة انا ما نكذبش عليك، انا ماشي يوتيوبرز. علاش؟ انا واحد الانسانة عندي شخصية ضعيفة، دغيا كنهيج. وميتة كانت كتعجبني فيهم ها دنيا باطمه، تبقاو يعايروها، كتنوض كل نهار تبدل وجهها وتهلا في راسها، كتبورد قدامهم بحال شي خيل، كتبورد قدامهم العاقصات المارجات كيبقاو يديروا فيها بحال هادوك الخيبوعات هما اللي محسادين. موتوا. المرأة عدوة المرأة، المرأة المغربية عدوة المرأة المغربية، حيت كيتنافسوا. موتي بغايتك، موتي موتي. شت هاد الايام اختي دوزتها كلها في لوطيل، رزقي جابوا لي ربي. الله يعطيكم العمى، الله يعطيكم الجوع، الله يعطي لكم الامراض الخبيثة ان شاء الله. وكاع اللي حاسديني وكاع اللي تابعيني في اليوتيوب، الله يعطي لكم الامراض الخبيثة يا الكلبات يا الماريجات يا الخانزات يا العاقيسات يا المقموعين. موتوا بغيظكم. الو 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 هيام، كيف بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. المهم انا شحال هادي كنتفرج فيك ياك؟ بغيت ننصحك واحد النصيحة، واخا تقبليها مني؟ بغيتي تنصحيني؟ اييه. اييه. المهم انا تيبان ليا بانه المهم حياتك راه مزيانه. انا بلوكيتك والله، ولكن ما تقلقيش مني. علاش قطعت عليك؟ انا واحد الانسانة في عمري 34 عام، كنطير مع الطيور، كنعرف كيفاش نعيش، كنعرف كيفاش نربي وليداتي، ما شاء الله عليا. ولكن حاجة وحده اللي فيا خايبة انا عارفاها، فيا اضطراب نفسي. ما ماشي شي وحده بحال امهاتنا كيشد الراجل ويسلخها وتبكي وتميك وديرها. انا لا، انا شي واحد لا داليها تندير ليها، انا دايرة بحال شي نمر. الا با ليا الضبع وعرفتو بغي ياكلني تنطير على مو. انا عارفه راسي عندي stress، كيسبقني فمي، كيسبقني يديا، هو مصابك وكتسبقني يديا، كيسبقني فمي، فهمتي؟ عندي اضطراب نفسي، كنقول داكشي اللي كاين، ماشي منافقه. انا عارفه هادشي فيا خايب، بلاص ما نكون منافقه بحال المغرب بحال المغاربة، نوض نطلق live ونقول لهم السلام حبيباتي كي دايرين لاباس كبيداتي الزوين. شي بعدا ندى الحسين نهار ضربت الحبس خرجت في شكال، خرجت بحال حفظوها، بحال دخلوها الحبس، قراوها وخرجوها. ندى الحسي فاش ضربت الحبس خرجت، اول حاجة دارت مشات دارت الزيف. عرفتهم ولاد القحاب منافقين. اول ما خرجت من الحبس مشات دارت الزيف. عرفات كانت كتبين المفاتين وكانوا مغيارات كيشوفوا فيها، كيشوفوا لها الترمه مقاده والكريشه ما كايناش وضاربه لك ال pièce والحطه. خانزات هجموا عليها هجوم، كانوش كيحملوها، ندى الحسي كانت مكروهة، كانوش كيحملوها. هي ماشي انسانه خايبة، بالعكس هي زوينة كتهلا في راسها وداك الشيء، كانت مكروهة. ناضت عرفت قوالبهم، خرجت من الحبس دارت الحجاب وبقات كتضربهم غير من التحت. عرفتهم مكبوتين ومحرومين من الحنان. كتصحابي غير انا اللي محرومة، ايه النص في المغرب محروم، محرومين من الحنان. كنا عرفتي علاش محرومين؟ حيت الدولة ديالنا ما فيهاش الرومانسية. المغاربة الرجال ديالنا الذكورة ديالنا ماشي رومانسيين، فهمتي؟ تنشوفوا شي وحده في اليوتيوب هي وراجلها تيتعانقوا تيتباوسوا تيحترمها وتيوجد ليها وتيضحك معاها، كيعجبهم المغاربة هذا المحتوى، تيتفرجوا، خصوصا دوك المراهقات اللي بحالي ناقصين حنان، كيتفرجوا كيعجبهم داك الحال. في الاول كانت كتضرب الحطات وداك الشيء، من شافت القحبات خرجوا فيها عينها بغاو ياكلوها ودخلوها الحبس، كلشي بقى كيقول كلنا ندخلوها الحبس، كلنا ندخلوها الحبس. مسكينه دخلت الحبس، خرجت قالت صافي نتغطى نمثل قال الله قال الرسول قدامهم، وملي يكون بيني وبين راسي ندير اللي بغيت، حرية شخصية، فهمتي؟ هذو عرب داير ماما ولي والله تياكلوني. ناضت دارت الزيف، بينت الحجاب، صافي انا دخلت سوق راسي. ولكن كتعطيهم من التحت كيتفرج. دابا المحتوى ديالها ولا كيعجب المغاربة، المحتوى دابا انت وراجلك وكلمه زوينة تيقول لك وكيقول لك كبيده ديالي وحبيبه ديالي، راه كضربي ديال ماما من التحت، فهمتي؟ انا شوف، انا ما خليت لكم فين تشدوا، انا ما خليت لكم فين تشدوا. انا غنشوفكم دورتوني نحيد السروال ونقول لهم عكعوك امريكان بغاو.